السلام عليكم دراري وبنات، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ معكم يوسف. اليوم غنهضروا على موضوع الساعه. لا ماشي كورونا، لا ماشي الحجر الصحي، ولا ماشي الفايده. اليوم غنهضروا على شهر رمضان الكريم اللي على الابواب. علاش؟ حيت نتسائل سالمون، واش نقدر ندير هادشي كامل اللي باغي ندير في رمضان؟ واش لي زوبجيكتيف ديالي كاملين فوزابل في رمضان؟ بعدا باش تعرفوا شنو هما هاد لي زوبجيكتيف وشنو هو هادشي كامل اللي باغي ندير، تنصحكم تضربوا طير على لي فيديو اللي فات. المهم واش فيزيكمون اي مونطالمون واش انا غنقد على هادشي؟ خاصني نلقى الحل وما غنلقاهش بوحدي. دونك بقاو معايا حتى الاخر حيت جبت لكم اللي غيحل لكم المشكل ديال العيا في رمضان. حبيبه عندنا الضياف. بيريريري بيم بيريريري الجينيريك زين. اخر مره هاد الشهر غتشوفوني تنشرب قهوه. رمضان عنده معاني كثيره لكل واحد فينا. بيان سور رمضان هو الشهر اللي تنتقربوا به الله اترافيغ الصلاه والعباده والصيام، وتتكون واحد لا ميزاجور سبيريتويل. هو بيان سور لو موا اللي تتجمعوا فيه الصحاب والحباب وتور دون بون طاب، وما نكذبوش على الله. رمضان سينونيم ديال الشهيوات. كاين ولا ما كايناش؟ خليوها كومونتير تحت لا فيديو وقولوا لي شنو هو رمضان بالنسبه لكم نتوما. سير دابا، هبط كتب. سير راني تنتسناك. ساليتي العز. الوغ كل واحد شنو هو رمضان بالنسبه ليه، ولكن اون شوز سور، رمضان بالنسبه للاغلبيه ديالنا ماشي هو الشهر ديال العمل ولا برودكتيفيتي. با دو تو. لي زوغير دو طرافاي تيتبدلوا، تتولي تدخل الخدمه معطل وتخرج بكري وما فيك لي دير حتى شي حاجه، تدخل للدار تتبغي اما تنعس اما دير شي حاجه باش تجيب المغرب، ما تدير حتى شي حاجه مفيده. الا درتي شي حاجه تتوجد الفطور ولا تمشي تلعب كره في الدرب واحد الساعه قبل المغرب. سينو راك تتفرج في افلام ومسلسلات وتبقى حاضر راسك تفيق تطلع شي لقطه اللي ماشي تلهي وانت صايم. كلنا وقعت لينا ياك. في الفطر تبقى تنقر وتاسف على لا كاليتي ديال المسلسلات المغربيه ديال رمضان، واخا هكاك تبقى تفرج فيهم وانت عارف راسك انك كون ما كنتيش تتفرج فيهم كون كاع ما كانوا لي طو دوديونس طالعين وكون بدلوهم شحال هادي. مورا الفطور الحاجه المفيده كاع اللي تدير الا درتيها هي تمشي تصلي التراويح. سينو راك ما تدير حتى شي حاجه اخرى. الا كنت غلط قولوها ليا. وهذا الشيء راه بالنسبه لي ساكن في المغرب ولا في الدول المسلمه، اما اللي ساكن برا راه مصيبه اخرى. ما كاينش لوغير كونتينيو ولي زوغير ناقصين وداك الشيء. انا بعدا عارف راسي كيف ما كان الحال راه ندخل الخدمه مع السبعه، رمضان ولا ماشي رمضان، وراه الليل راه غنفطر حتى 9 ونص 10 ومن بعد غنمشي نعس حيت مور نهار الخدمه تتكون مسخسخ. وكيف ما كان الحال سواء كنتي ساكن برا ولا في المغرب، والا كانت عندك الانرجي في الاول ديال رمضان ولا لا، اون شوز سور ما تيجي سالي رمضان داك 10 ايام من الاخر تتكون وليتي زومبي. الا كنتو بحالي قولوها لي اون كومونتير كي دوزتو رمضان العام اللي فات. دونك هذا السؤال ديال لافاتيك في رمضان ما نقدرش نسول عليه راسي، نجاوب عليه راسي، نسول عليه راسي. دونك هذا السؤال ما نقدرش نجاوب عليه راسي، قررت نسول واحد لي زيكسبير في الدومين ديال لافاتيك. معكم الكوتش رفيق بن جلون، ومعكم الكوتش وماما البرنوسي، et nous sommes les life designers. الا ما كنتوش تعرفوهم سيروا ضربوا طير على لاشين يوتيوب ديالهم، راه غتلقاو له لين في لا ديسكريبسيون، راه تيديروا واحد لو كونتوني زوين. دونك قررت نجمع حوايجي ونمشي نتلاقى بلي لايف ديزاينر في قنيطره ونسولهم على لا فاتيك في رمضان وكيفاش نقدروا نتفاداوها تو طون ايتون برودكتيف. وانا نتفكر ان كاين الحجر الصحي، دونك قررنا نديروا هادشي ا ديستانس. لايف ديزاينر مرحبا بكم. الله يبارك فيك، ميرسي بوكو. Merci. Alors je vous laisse vous présenter. Alors معكم أمامة، coach de vie, coach en rééducation alimentaire, consultante en éducation des enfants et le bien-être du couple. ورفيق، je suis préparateur mental, coach transformationnel et coach d'affaires. Alors je veux faire énormément de choses. ورمضان ما بقى ليه والو، وجينيرالمون في رمضان تتكون عندنا اون بيس دينيرجي، تنكونوا فاتيغي. كيفاش غندير داكشي كامل اللي باغي ندير؟ comment est-ce que je pourrais arriver à soutenir mon rythme وانا صايم؟ D'accord, déjà خصنا نعرفوا شنو هما des objectifs. Et objectifs dans quel domaine de la vie? Si on prend par exemple, et je te pose la question, est-ce que tu as une roue de la vie équilibrée? Équilibré, non, pas tellement, mais j'y travaille. C'est justement l'une des raisons que j'ai tous ces objectifs. D'accord, donc si tu y travailles, c'est que tu as bien entendu un ou plusieurs domaines de cette roue qui est déséquilibré. Alors, c'est ça. Et je sais, et je vais te dire une chose, et ça c'est pratiquement
pas mal de gens, c'est que nous avons notre côté, ou là, le domaine spirituel qui est un petit peu en déséquilibre. Et le mois de Ramadan, c'est l'occasion, effectivement, pour équilibrer le domaine. Le côté spirituel maintenant, du moment qu'on vit le mois qui est exceptionnel, donc c'est tout à fait normal que بزاف د الحوايج غيتبدلوا في الحياه. Donc on peut pas effectivement garder les mêmes objectifs اللي كنا خدامين عليهم في الحياه في les mois الاخرين. Non, il y aura un changement في هذا le mois parce que vraiment c'est un mois exceptionnel et بزاف د الحوايج يتبدلوا فيه. وتنحطوا لي priorités. Donc parmi les priorités ديالنا on profite de ce mois pour améliorer le domaine spirituel. الصراحه حصلوني ايفيكتيفمون فاش درت لي زوبجيكتيف ديالي ديال هذا العام، واخا عارف ان المجال الروحاني ديالي ناقص وناقص بزاف، ما حطيت اوكان اوبجيكتيف عنده علاقه به. ولكن qu'en est-il des autres domaines de la vie? Comment contrer هاد la fatigue? Comment avoir plus d'énergie باش نقدر نكمل نهاري? Je comprends que c'est pas une question de performance, mais il y a un minimum que je voudrais faire. Comment réussir à le faire? Il y a des convictions, enfin on est convaincu de choses. On est convaincu qu'on va être fatigué Ramadan. On est convaincu qu'on va avoir faim Ramadan. Il faudrait enlever les convictions. Quand même, il faut un minimum, il faut se préparer. La préparation, elle est très importante. Le problème, c'est que on n'a pas l'habitude de jeûner au cours de l'année. Donc c'est pour ça qu'on a du mal du jour au lendemain. Nous 3 repas principaux, plus plusieurs collations, on n'arrête pas de grignoter. Le lendemain, donc déjà, on n'est pas préparé. Même notre corps, il n'est pas préparé. Alors déjà, qu'il y a le point. Le point d'abord, c'est on prend trop d'excitants, bzaf de qahwa, bzaf de atay. Donc normalement, au moins on doit changer quand même nos habitudes alimentaires parce que déjà, يمكن نربحوا بزاف د l'énergie هكا. المشكل c'est que غالبا هاد لا فيديو فاش غتخرج غيكون رمضان بقى ليه نهار ولا يومين. Donc les gens ils pourront pas suivre le conseil parce qu'ils se seront déjà pas préparés. شنو هو لو كونساي اللي تقدر تعطيني انا ولا تعطي الناس اخرين اللي غيبدا رمضان و ils se sont pas préparés وباغيين يكون عندهم suffisamment d'énergie باش يقدروا يديروا حوايج اخرين من غير خدمتهم و جينيرالمون خاصهم يديروهم قبل المغرب. شنو هو لي كونساي اللي تقدري تعطيهم؟ الوغ احسن حاجه باش نقدروا اننا تكون عندنا لينيرجي باش نديروا بزاف د الحاجات. ديجا خصنا نقادو الماكله ديالنا، خصنا نعرفوا كيفاش غنفطروا، كيفاش غادي نسحروا. نعرفوا بعدا ديجا بان دابا دو مومون كو نتوما عندكم تما في فرنسا الليل قصير، دونك ما يمكنلكمش ديروا اكثر من 2 غوبا. دونك عندك الفطور وعندك السحور. فاش نقول السحور ما تنهضرش على السحور مع 12 د الليل، السحور على ديرنيير مينوت بحال اللي وصى عليه النبي صلى الله عليه وسلم. دونك ديجا الفطور خاصني نعرف باش نبدا. احسن طريقه هي جو دوا ستيمولي لو تيوب ديجيستيف ديالي من يود المغرب بالتميره وبالماء. وسبحان الله العظيم التمره فيه حكمه لان الي ابسوربي رابيدمون. دونك دغيا تتحس براسك بحال تنعشتي تنعطيو الفرصه لو تيوب ديجيستيف انه يسكريتي لي زانزيم نيسيسير باش يقدر يستقبل من بعد الماكله. الفطور ديالي خصو يكون ريش ان فروي ان ليغوم، هما اللي نركز عليهم بزاف لان غيعطيوني لي فيتامين، غيعطيوني الماء اللي تنحتاجو، اي دونك غيعطيوني بزاف ديال لي سيل مينيرو اوسي دونك اللي انا محتاجهم او كور دو لا جورني. غنحاول انني نخلي لي بروتيين هما الاخرانيين لان لي بروتيين سون ديفيسيل ا ديجيري، لان خصني نعرف بان ميم لا ديجيستيون ملي تناكل شي حاجه اللي صعيبه في الهضم تاخذ لي لينيرجي. دونك خصني ناكل بالعقل ونعرف راسي ناخذ جو مو كونسونطر على الحاجه اللي غادي تعطيني لينيرجي وما ناكلش ان ميم طون شي حوايج اللي هما غياخذوا لي حتى هما لينيرجي. دونك فريمون خصني ندير ان اكيليبر. لي زيدرات دو كربون ما نكثرش منهم بزاف، سورتو ناخذ لي كي سون با ترانسفورمي. دونك نحاول ناخذ لي سيريال كومبليت، نحاول ناخذ الحمص العدس، لان اون جينيرال الناس تلقاو تياكلوا بزاف ديال العجائن، ها المخامر ها الرغايف ها لي غاتو. دونك كل ما حيدنا عليهم حيدنا ديك الشيء كل ما غنكونوا اي حاجه كاينه تنستافدوا منها وغتعطينا لينيرجي. Si on prend le côté sport, si tu fais du sport intensif, oui, ما تقدرش ديرو comme tu le fais.
غادي تنقص منه شويه، ما غنقولكش ما ديروش كاع، ولكن غادي تنقص منه شويه. المهم اننا تنتحركوا اون فا غاردي هذا لو موا هذا سي با ان موا دو بيرفورمانس. هذا لو موا هذا فيزيك باش نوصلوا ندير لا مسكولاسيون ندير لا ماس مسكولير، نو. هذا لو موا هذا سي je vais garder ce que j'ai. Je vais essayer d'entretenir le souffle اللي عندي, l'endurance اللي عندي et la masse musculaire que j'ai. C'est tout. Donc, mais je dois préserver l'énergie d'Yali pour faire autre chose en parallèle, اللي عندي فيها la priorité d'abord. الصراحة بقيت تellement مكونسونطري على مي زوبجيكتيف ومي زومبيسيون كو رديت رمضان بحال أي شهر آخر. ألوغ كو رمضان ماشي بحال أي شهر. رمضان est un mois très spécial اللي شحال من حاجة خاصها تبدل فيه. C'est l'occasion de me ressourcer ou de corriger les erreurs اللي درت في الأول ديال العام فاش j'ai défini mes objectifs. C'est l'occasion أنني نخدم على la spiritualité ديالي ونقلب على التوازن ديال بصح. Après tout هذا هو المغزى ديال رمضان. ولكن ça veut pas dire أنني غنحبس كل شيء. Non, loin de là. Je sais que الطاقة ديالنا ما تكونش à son potentiel complet فاش نكونوا في رمضان. Donc غنبريوريزي certaines choses ونقسم لا بريوريتي لحوايج اخرين. Par exemple غنبدا نجري à la place de faire Insanity اللي هو البروغرام ديال الرياضة اللي تنتبع. Où je vais faire en sorte de continuer à manger équilibré في رمضان. ما كاينش داك المخامر والرغايف، لا. Je continuerai de manger équilibré واخا رمضان. Et avec ça, je pourrai garantir أنني تبقى عندي le plus d'énergie possible. إلا بغيتو تفرجوا في الانترفيو ديالي كامل مع لي لايف ديزاينر سيروا شوفوه في لاشين يوتيوب ديالهم، راه غتلقاو لو لين في لا ديسكريبسيون. نتمنى ان هاد لا فيديو اللي شويه مبدله على مي بريسيدونت فيديو تكون عجباتكم. الا كانت عجباتكم n'hésitez pas à aimer la vidéo, à vous abonner, à laisser un commentaire وبارطاجيو مع بزاف ديال صحابكم باش يستافدوا لو ماكسيموم دو بيرسون بوسيبل. Sur ce غنخليكم مع الكلمه الاخيره ديال لي لايف ديزاينر وبسلام عليكم ورمضان مبارك سعيد. Il faudrait voir le corps humain بحال une machine. C'est une machine. Mais à un certain moment dans l'année, il faut qu'elle se détoxifie. Ça توقف باش ترتاح pour qu'elle puisse redémarrer بطريقة جديدة ou plus forte. هذا هو رمضان. Ramadan, il est fait, bien sûr, c'est un côté spirituel qui est très important fait, et surtout pour détoxifier le corps, pour se ressourcer, et pour que après Ramadan, on redémarre du bon pied. Et bien sûr, il faut se mettre dans la tête que effectivement il y a certains objectifs اللي شي حاجه كنا خدامين عليهم des projets ديالنا كنا خدامين راه on va rien perdre, au contraire راه on est en train de se ressourcer pour mieux démarrer après Ramadan. C'est ça ce qu'il faut mettre dans la tête.